السلام عليكم خاوتي، فيديو جديدة اللي نهضروا فيها اليوم على رابطه الابطال الافريقية. خاوتي voilà راح نهضر على deux matchs، نهضر deux matchs. ال premier نهضروا على الترجي التونسي الدولة خاوتي، نهضروا عليهم وبالليلي واش راهو داير خاوتي، وحاجه اللي تفرح. وال deuxième نهضروا ثاني على المولوديه خاوتي اللي لعبوا تاهلوا البارح. بصح رانا ما نكذبوش، رانا ما بين فرحه وشوية زعف. لازم نهضروا كي تكون حاجة، دائما نقول لكم كي تكون حاجة مليحة نهضر، كي تكون حاجة ماشي مليحة نهضر. en tout cas نبدا بالليلي والترجي خاوتي. بالليلي اوه، بالليلي اوه، هذا ما تسمع في السطاد، هذا ما تسمع. وراه بيتكوفيتش، وراه حاسبوني بيتكوفيتش، ما تقوليش كاع. بالليلي فرح، بالليلي خاوتي البارح ربحوا ب8 الترجي دولة وصح. وبالليلي ما نجمش نقول رئيس ما عندهم السيادة تاعهم تونس خاوتي، mais بالليلي خاوتي c'est un grand، c'est un grand. ماركا 3 البارح بالليلي 3 ويفرح. تقولوا لي كان يهضروا وكتبوا لي ال commentaire، كان يهضروا يقول لك هاي équipe faible كلشي. هذا premier match كاع les équipes faibles مع les équipes fortes يطيحوا. بصح ما تنساوش باللي ال football c'est un spectacle خاوتي، انت راك تخلص باه تروح تشوف spectacle باه تفرح خاوتي، تشوف اللعب الترجي كيفاش كانوا يلعبوا، البالون كيفاش كان يدور، تعرف بلي كاينه خدمة، كاينه خدمة خاوتي. وبالليلي المايسترو، بالليلي خاوتي المايسترو ماركا 3 عليه بيت اللي ماركاهم كي تشوف sang-froid هذه بلاصتو في l'équipe nationale. وزيد عليها توغاي زاد ماركا ثاني، توغاي ماركا، عندنا زوج مع الترجي. لا obligé نتبعو الترجي، obligé زعما كي ما تكونش équipe algérienne تلعب في la Ligue des champions كلشي ولا تلعب هذيك في الخارج، non seulement c'est تونس، وزيد عليها الترجي اللي فيها deux Algériens، وزيد عليها زعما كيما يقول لك cerise sur gâteau توغاي capitaine d'équipe. شوف الشرف اللي دايرين capitaine d'équipe، الله يبارك. شوف الناس كيفاش تخمم. mais bon franchement كيما يقول لك الترجي معروفة، كل بلاد عندها l'équipe تاعها. كيما يقول لك تشوف هذيك ال symbole تاع تونس هو الترجي من بكريه، من قبل les Algériens، من بكريه الترجي c'est un grand club، une grande équipe. en tout cas بالليلي خاوتي دار franchement دار un très très grand match aller-retour. ما نشوفوه راه مسرح، ولكن الترجي مسرح السيد وين ما يروح، surtout مع l'équipe تاعه وين ما يروح يا خويا يسرح خاوتي، مسرع وكلشي ويفرح الشعب، الناس كاع تبعوه يعاوي. خاطرش علاش بالليلي يخمم براسو ما على وعلى بالو بالك fin saison ولا هذيك ما عندوش الحال، هيا كاسكيطه غوتشي هيا تربح راني رايح على بالهم. بصح كاع يحبوه، كاع يحبوه، خاطرش ماشي ما يتبعش كيما يقول لك الناس من يشوف ما تخرجش عليه تربح، ماشي كيما ال capitaine d'équipe تاعنا محرز خاوتي ساكت. ديرها كاع علاه نحبوه كلشي parce que محرز نحبوه باللعب وكلشي، بصح في la conduite تاعو شوية ما بالليلي في اللعب و la conduite، و même ماشي les Algériens شوف كيفاش يموتوا عليه. البارح كيفاش يسيبورتي فرح، صدقني un grand match، دار un grand match في القلوب التوانسة، دخل في قلوب التوانسة داخل خاوتي، ما بالك هو المحبوب كاع l'Algérien le plus محبوب في قلوب التوانسة. هذه هي. مبروك الترجي franchement درنا ماتش خرافي. كي تشوف هذاك alors but اللي ماركة لوباه هذاك ال sang-froid خاوتي، توريك باللي c'est un joueur ماشي joueur normal زعما اللي يبانيكي ولا كش حاجة. هادو هما اللي يسحقوهم في l'équipe nationale، بيتكوفيتش، بيتكوفيتش، هادو هما اللي يسحقوا. جيبوا لنا بالليل خلونا نفرحوا خاوتي، خلونا نفرحوا. voilà c'est هذه على برك على الترجي. مبروك للترجي، مبروك بالليلي وتوغاي داروا très bon match. دركا نهضروا على المولوديه. المولوديه bon واش نقول لكم، كون نلخص، كون زعما نحب نلخص ما نهضرش كلشي. اي مبروك المولوديه، normal c'est bon qualifiés les groupes وحبس. بصح لازم نهضروا فيها الحوايج، صوالح ملاح وصوالح شوية. صوالح ملاح خاوتي، شوف l'ambiance déjà stade الله يبارك، حتى ستاد ما نهضروا عليه، ستاد الله يبارك جديد هايل. premier match تاع المولوديه خاوتي، premier match تاع المولوديه في ستاد تاع الدويره خاوتي، علي لابوانت. وشوف سمينو على علي لابوانت خاوتي، كلش كان مليح، les supporters الحالة بدا قبل ما يبدا الماتش les tifos الحالة franchement تفرح تفرح. après الماتش bon بدا كلشي، ما شفناش حاجة كبيرة على كل حال. ما شفناش حاجة كبيرة حتى la fin. Bon، ربحنا 2-0. انا دوكا sincèrement مبروك المولوديه، عجبتني quand même en tant qu'Algérien ونحب المولوديه وكلشي، mais الحاجة اللي شوية تخسرت خاوتي، ما فهمتش deuxième mi-temps. Déjà لعبكم les fumigènes interdits كلشي، surtout في l'Afrique. دركا رايحين يعاقبونا ما يعاقبونا، نفهم بالك ما تاع التوانسة اللي يلعبوا contre يفهموا. مع الاول كي كانوا les fumigènes حاجة شابه وكلشي، طاك تحبس هنا، تحبس هنا، pas plus. Deuxième mi-temps ولاو يرموا les fumigènes في الستاد والقرع تاع الماء. يما فرقوا ما بين les joueurs تاع المولوديه، ما فرقوا ما بين les joueurs. Mais شفنا تاني حاجه، ما شاء الله la sécurité طلعوا في les tribunes، نص la tribune تاع تحت هذيك فرغت خاوتي، ما خرجوهم، ولاو يتيريو تاني على les fumigènes اللي يبكوا هذوك. شكون اللي كان يتيري؟ ما فهمتش. لا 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 لا، les joueurs يبكوا، enfin les joueurs شغل تشوفوا l'arbitre ما طاكش بعينيه، l'arbitre ودي ما شعر كان طايح يحبس الماتش ورابحين. وخدا c'est كنا رابحين، c'est que ناضت بيناتهم ولا شي حاجه، كنا رابحين. Alors مولوديه، c'est مولوديه في الجزائر، هما ال symbole تاع كيما لكم اي دولة عندها في l'équipe تاعها ال symbole تاعها، l'équipe تاعها، كيما قلت ترجي تونس، كازا ولا الاهلي هذيك، c'est مولوديه خاوتي، مولوديه ام وغير كيما ولاو باه تحوس تولي une grande équipe. الناس هاي تشوف، l'Afrique تشوف، ماشي حنا الجزائر. يقول لك هادو واش بيهم هادو، hooligans ولا شنو؟ ما بقاش les hooligans، خلاص حبست هذيك. الا بلاك في الانجليز، كل بلاد عندها، الانجليز عندهم ميلوول، الله لا يشوفكم ميلوول خاوتي، mais هذوك راهم deuxième division ما يطلعوش. Mais bon، المولوديه لازم تكون قدوة l'Algérie، لازم تكون une grande équipe، mais ماشي هكذاك. زيد عليها كيما قلت لكم ستاد شباب مليح هاي، بصح باش تاع مولوديه سمحوا لي، انا شفنا premier match هذيك صغير صغير المولوديه. المولوديه اللي قالها minimum 5 juillet، وتزيد لهم هذيك ال tribune تعاود تزيد تبنيها تكملوا. صح تقولوا لي ما يتعمرش كلشي، ما يتعمرش parce que المولوديه ما قالش تلعب l'Afrique، ما قالش تلعب هكذاك. بصح كنت تولي كيما يقول لك اللي راهم حابين زعما يرجعوا المولوديه كيما كانت بكري عرفتي، لازم تبني لها، ماشي تعطيها 5 juillet ولا تاعهم هذيك. داكشي علاش الناس كاع تولي في l'Algérie كاع يولوا كاع يسيبورتيو المولوديه، كاع يسيبورتيو. Bien sûr équipe ما تربحش ما تجيش، بصح équipe كي تربح spectacle، قلت لكم spectacle. تجيب لهم joueur كيما بلايلي بالمولوديه، ستاد معمر مطرطق، تجيب stade. Alors stade هذا تاع علي لاكوانت مليح شباب هذيك، بصح راهم كيما يقول لك minimum 200 الف، شكون اللي يدخل شكون اللي ما يدخلش. ها bien sûr كي ما يدخلش راهو يهولها. حنا غير يخيبوا كاع ال football. En tout cas الماتش واش نقول لكم، qualifiés، هذه رانا qualifiés وان شاء الله برك ربي يستر نطيحو كي نطيحو مع les groupes في la Ligue des champions. باش ما نساوش المولوديه quatrième chapeau، quatrième chapeau، تسمى كان troisième، deuxième و premier. خاطرش المولوديه جديده، تسمى دروك طيح غير مع les équipes في ال classement زعما تاع l'Afrique خير منها. و خاوتي déjà رانا حرقنا الجوكر تاعنا خاوتي مع هادو les fumigènes، خطونا من les fumigènes خاوتي. Bon après ما نكذبش عليكم، الواحد يقول صح توانسة تاني شحال يبكوا، صح bon بكاو مع هذيك العسيس، ما les joueurs تاعنا بكاو، mais ما شاء الله ماركيتو قبل البينالتي الدقيقة التالية joueur كي كان يجري بالون دخل، ballon deuxième ballon دخل، روماركيو deuxième ballon دخل، ماشي les Algériens، هذيك ال côté تاع من تاع التوانسة بالعاني باه كي يكونوا deux ballons يحبس l'arbitre، ما حبس جاب بينالتي تاع لي ترمي بالون تا تاني شوية، تا تاني شوية. ما après اللي صراو شوية ما بين les joueurs كلشي، la pression كلشي غادي تصرا في كاع les matchs. انا على كل حال بصح انا حكاية هذيك تاع اللي ناضت ولات les fumigènes، ربح 2-0 ترمي les fumigènes، ربح 2-0. وزيد عليها les dirigeants هادو تاع اللي شادين هادو la sécurité تاع كيفاش تمد القرع، قرع معمرين، تشوف القرع معمرين تاع بلاستيك. اي شوف اي ستاد بعتوهم يديروا des stages هنايا في l'Europe، اي ستاد في l'Europe déjà mais التفتاش وباينه كانت كاينه complicité مع وليد حومه ولا يفوت في fumigène وليد حومه هذوك ما هادو les stewards هادو. عطاكش هنا التفتاش قرعه ما يقول لك ما كانش، ما تدخلاش، كي تدخل ستاد اشري كاين هذا كي وكي يشري. تقول له اعطيني الماء، يحلك القرعة يعطيك في كاس تاع بلاستيك ولا كاش حاجة، هاك شرب دبر راسك عوم بحرك، ما يعطيكش قرعه، ما يعطيكش قرعه. هذه وكاس هذاك راك تخلصو، وكي تكمل الماتش كاين machine spéciale تخلصو زعما نقولوا 1 اورو، تحطو لداخل تعاود ترجع لك ال 1 اورو تاعك انت وزهرك. en tout cas واش نقول لكم خاوتي، مبروك مبروك المولوديه، حاجة مليحة ان شاء الله. بابا بالك هذه حاجة جديدة وكلشي، حتى وشوية خسرت l'image تاع premier match خاوتي. مبروك المولوديه على التأهل، ان شاء الله يروحوا بعيد. ومبروك البلايلي خاوتي والترجي التونسي وتوغاي. الواحد يقول صح بلايلي، حنا نبغوا بلايلي، يعجبونا بلايلي خاوتي، ما تهبلوناش في l'équipe nationale. السلام عليكم.